اخفى حرب. لا. ازيك يا فاطمه؟ عاوز ايه يا عيسى؟ ايوه، عيسى طالعه من بقك ايه؟ غزل بنات. تحب الورد؟ قوي. بس انا عمري ما حد جاب لي ورد يا عيسى. انا عمري ما حد جاب لي حاجه اصلا. وانا رحت فين؟ انا رحت فين؟ ازيك يا فاطمه؟ ده ايه ده يا عيسى؟ فلوس لارجان. ليه شايفني ايه يا عيسى؟ لا انت كده فهمتني غلط، ده انا امشي فيها دي. جرى يا فاطمه، ده قرشين تجيب لك كام فستان، كام صبع روج، شويه مسخره، حاجات كده بتاع البنات. انت هتعملي فرق بينه وبين بعض؟ ده احنا واحد يا تومه. احنا واحد بس. طب امسكي. بس دول يعملوا ايه بس؟ انت ما بصيتش على اسعار الشتوي ولا ايه؟ اه صحيح، البنزين بقى نار والدولار طار. ولا امسكي عقبال ما اعمل لك الفيزا. طب الحق اطير انا بقى، الحق المحلات قبل ما تقفل. مفيش لون معين بتحبه ولا حاجه؟ بعشق البربر. يا لهوي، ده لوني المفضل اصلا. باي باي يا عيسى. باي وسلام. ايه ايه؟ عارف عايز تقول ايه. طب ليه يا كبير؟ ليه؟ مبسوط قوي. الحب حلو. بقول لك اتصل بمس ناديه المليجي. مين؟ ده الصبع بتاعت البيانو، مس ناديه. اه لا الصبع ده هو مش راضي يسمع الكلام. ده اهو. ما تخلص يا حرب. حاضر حاضر يا كبير.